بعد ما عملنا انستول للجافا على الماشين بتاعتنا، تعالوا مع بعض نعمل اول جافا فايل. هنكريت فولدر ونسميه الفيرست جافا ابلكيشن. وبعد كده هنفتح اي تكست اديتور موجود عندنا على الجهاز، مش هتفرق معانا نوع التكست اديتور ده ايه، ونبتدي نعرف اول دوت جافا فايل. هنعمل سيف للفايل ده جوه الفولدر اللي احنا لسه عاملين له كرييت، ونسميه مثلا hello world دوت جافا. كده احنا عملنا اول دوت جافا فايل. اول حاجه هنعملها هنعمل كلاس اسمها hello world. ودي اللي هيكون جواها بدايه الكود بتاعي، وهنعرف في الدرس الجاي على طول يعني ايه كلاس. بس خلونا دلوقتي نتفق ان اي برنامج بيتكتب بالجافا لازم يكون جوه حاجه من نوع كلاس. الكلاس دي جواها ميثود مهمه جدا. الميثود دي اسمها public static void main. الميثود دي مستنيه مني array of string as a parameter. كل المفاهيم الجديده دي هنتعرف عليها في الدروس الجايه ان شاء الله. انا يهمني دلوقتي القوسين اللي بعد المين ميثود اللي هو البادي بتاع المين ميثود. هنكتب جواهم جمله مهمه جدا system دوت اوت دوت برنت لاين ما بين دبل كوت هلو جافا. هو ايه اللي انا كتبته دلوقتي ده؟ تعالوا نبص على الكود ده وناخد فكره سريعه عشان نكون فاهمين احنا بنعمل ايه. قلنا اننا اول حاجه عملنا كلاس، ودي بدايه الكود بتاعنا، ودي اللي هيكون جواها كل الكود اللي انا عايزه يتنفذ وقت الران تايم. ايه بقى البابليك ستاتيك فويد مين ميثود؟ دي من اهم الميثودز اللي موجوده عندنا، وهي اللي بيبدا من عندها الران بتاع الابلكيشن. المين ميثود دي ليها شويه شروط، تعالوا نتعرف عليها. اول حاجه لازم تكون بابليك عشان كل الكلاسز الخارجيه تقدر تشوفها. تاني حاجه لازم تكون ما بترجعش اي قيم، والفويد دي معناها ان الديفلوبر بيقول انا مش مستني حاجه من الران تايم بعد ما الميثود دي تشتغل. تالت حاجه ان الميثود دي لازم تكون ستاتيك، وده معناه اني مش محتاج غير اسم الكلاس اللي هي موجوده فيها عشان اقدر انفذ الميثود دي. الميثود بتاعت المين بتستقبل array of string as a parameter عشان لو انا عايز ابعت setting من الران تايم للكود بتاع الجافا. نيجي بقى لسطر الطباعه الموجود جوه المين ميثود. تعالوا نشوف بيعمل ايه بالظبط. اول حاجه السيستم. السيستم هو اسم كلاس جوه الجافا، بعده بيجي الدوت، والدوت دي معناها ان اللي جاي بعديه يا اما static variable يا اما static method. فالاوت هو static variable جوه كلاس سيستم وهو من نوع print stream، وده بيديني صلاحيه اني استخدم الاوتبوت ستريم بتاع الجافا سيستم. اذا الموضوع بكل بساطه الكود اللي موجود ما بين الدبل كوت اللي هو هلو جافا ده هيطبع على الاوتبوت ستريم بتاع السيستم. الخطوه اللي بعد كده محتاجين نعمل كومبايل لكود الجافا عشان نقدر نعمل له ران. ازاي نعمل كومبايل لكود الجافا؟ اعمل سيف للفايل بتاعي، افتح التيرمينال، انتقل جوه الفولدر اللي فيه الدوت جافا فايل. كده انا واقف جوه الفولدر اللي اسمه فيرست جافا ابلكيشن. انا محتاج اول حاجه اكومبايل الدوت جافا فايل، فهكتب جافا سي. اسم الدوت جافا فايل الموجود عندي اتاكد من اسمه تاني hello world دوت جافا، فهكتب هنا جافا سي hello world دوت جافا. هو دلوقتي بيعمل كومبايل للدوت جافا فايل. المفروض كده ان احنا ما عندناش اي مشاكل في الكومبايليشن. تعالوا نشوف ايه اللي حصل، ايه الاوتبوت اللي حصلنا عليه. هنلاقي في فايل جديد حصل له كرييشن، الدوت كلاس فايل. الدوت كلاس فايل هنلاقي اسمه باسم الجافا كلاس الموجوده جوه الدوت جافا، وده معناه ان انا نجحت في عمليه الكومبايليشن وحصلت على الدوت كلاس المقابل للكلاس فايل اللي احنا عملناه. تعالوا بقى نعمل راننج. احنا بنعمل ران للدوت كلاس فايل مش الدوت جافا. نرجع تاني للتيرمينال. ازاي ممكن نعمل راننج للدوت كلاس؟ نكتب الكوماند جافا،
نكتب اسم الفايل الدوت كلاس من غير الاكستنشن. كده انا بحاول اعمل ران للدوت كلاس فايل. لازم يكون الفايل ده موجود جوه منه public static void main ميثود عشان يقدر يعمل له راننج. واضح انه طبع على السيستم اوتبوت ستريم جمله الجافا او السترنج اللي احنا حطيناها في السيستم دوت اوت دوت println هلو جافا اتطبعت على الاوتبوت للسيستم. لو جينا بقى بصينا ازاي البروجرام بتاع الجافا بيحصل له ستراكشر، انا ممكن الكلاسز اللي مكونه للبروجرام احطها في باكجز، والباكجز دي بالظبط زي الفولدر. فلو عايزين نستخدم كلاس موجوده في باكج في مكان تاني لازم الاول اعمل انكلود للباكج اللي انا عاوز استخدم الكلاسز بتاعتها جوه البرنامج. ازاي بقى اعمل كده؟ بنيجي في اول كود الجافا نكتب الكيورد باكج ونكتب اسم الباكج اللي عايزين نحط فيها الكلاسز بتاعتنا، فسي هنسميها ماي بي كي. نعمل سيف للدوت جافا فايل، نرجع نفتح التيرمينال وزي ما اتفقنا نقف على الفولدر اللي فيه الدوت جافا فايل. فاكرين كنا بنكمبايل ازاي؟ كنا بنكتب جافا سي وبعد كده نكتب اسم الدوت جافا. لا، احنا الاول هنكتب ماينس دي سبيس دوت ونكتب اسم الدوت جافا فايل اللي عايزين نعمل له كومبايل دوت جافا. ايه اللي احنا كتبناه ده؟ ماينس دي دوت بقول له لو في باكجز موجوده في اول فايل الجافا احتفظ بالباكجز واعمل كومبايلنج اكوردنج الباكجز دي. تعالوا نشوف ايه اللي هيحصل بعد الكومبايليشن. هو كده عمل كومبايل وما عنديش اي سنتكس ايرور. لما نرجع للفولدر اللي اسمه فيرست جافا ابلكيشن هنلاقي في فولدر حصل له كرييشن باسم الباكج بتاعتي وجوه منه الدوت كلاس فايل المقابل للدوت جافا فايل. ازاي نعمل الفايل الموجود، نعمل راننج للدوت كلاس فايل اللي موجود جوه الباكج؟ نفس الكوماند بتاع الراننج جافا ونبتدي نكتب هنا اسم الباكج my package دوت اسم الدوت كلاس وحصلته على نفس الاوتبوت. ننتقل بقى لحاجه مهمه جدا، النيمينج كونفنشن. كل حاجه بتكتبها في البرمجه ليها ستاندرد بتتكتب بيه. نبدا باسامي الكلاسز بتاعتي. الكلاسز دايما بتبدا بكابيتال ليتر وبتكون عباره عن ناونز، اسماء لحاجات موجوده فعليا، وكل جزء من اسم الكلاس بيكون كابيتال زي ماي تيست كلاس. بعد كده اسماء الميثودز. اسماء الميثودز دايما بتكون افعال لانها عاده بتمثل فعل معين او تصرف معين وبتبدا بسمول ليتر. وبعد كده كل جزء من اسم الميثود بيبدا بكابيتال ليتر زي get customer name. بعد كده اسماء الفاريبلز. اسماء الفاريبلز بتبدا بسمول ليتر وكل جزء في اسم الفاريبل بعد كده بيبدا بكابيتال ليتر، ويفضل ان اسم الفاريبل يكون names زي customer name. بعد كده في حاجه اسمها الكونستانت فاريبل وده نوع خاص من الفاريبلز، قيمتها بتتحط مره واحده وتفضل ثابته ما بتتغيرش، ودي اسمها بيكون كله كابيتال ليترز، وبفصل بين كل جزء والتاني باندرسكور زي ماكس اندرسكور نمبر. اخر حاجه الباكجز كلها بتكون سمول ليتر زي اكسس لاير.